الذي قطع رأس الحسين وهو شمر بن ذي الجوشن لو كان يتوب لتاب الله عليه. الله سبحانه وتعالى فتح باب التوبة بكل مصراعيها. لا يكذب عليكم واحد يطلع بالتلفزيون يطلع بالكذا أنه يا جماعة المذنبون العاصون ما لكم توبة، أبدا، الكل له توبة، الكل له توبة. صدقوني شفت رواية أنا استغربت، ولكن هاي الرواية موجودة، أنه حتى عمر بن سعد وحرملة ابن كاهل الأسدي اللي قتل الرضيع الحسين، وحتى الذي قطع رأس الحسين وهو شمر بن ذي الجوشن لو كان يتوب لتاب الله عليه. تستغربون؟ لا، هذا الله يقول اللي يجيني بتوبة نصوحة والتوبة حقيقية أنا أتوب عنه، ولكن رب العالمين ما يوفقهم للتوبة. الذين طبع الله على قلوبهم، الله سبحانه وتعالى يريد يعذبهم، ما يوفقهم للتوبة، لأن قلوبهم مو قابلة للتوبة. فالتوبة أيها الإخوة، التوبة بابها مفتوح، وممكن للإنسان أن يحصل على غفران الله سبحانه وتعالى، ولكن بإرادة شنو؟ بإرادة جدية، بإرادة حقيقية. ورب العالمين نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الإخوة والأخوات للتوبة والعمل الصالح إن شاء الله تعالى.